عالسلامة، شنو احوالكم؟ اليوم جيتكم في فيديو جديد ان بو سبيسيال باش نعطيكم التوب 5 نتاع لي زانيم اللي عجبوني على الاخر. Let's get started. هذه ان بو سبيسيال كيما قلت لكم، على خاطر مش مستنسين بها على الشين نتاعي. ان فيت الشين هذه نحب نحط فيها اي حاجه كي مو باسيون، حاجات يعجبوني، دي فوا دي فيديو يوتيل ودي فوا دي فيديو كيما هذه ان بو تشيل هكا كوزي وكل، جوست نحكي لكم على حاجات، نبارطاجيكم حاجات وكها. دونك فوالا ماهيش فريمون كيما مثلا الفيديو الاخرى. دايوغ نحب نشكركم على الاخر على لي روتور اللي عطيتوهم لي على الفيديو الاخرى. جيسبر كو سا بورا فوز ايدي زاده، واذا كان ما تفرجتوش فيها طلعتكم في البيتيتي سا بورا فوز ايدي. بالنسبه توا للي زانيم انا حكيتي طويله على الاخر مع لي زانيم، نحبهم على الاخر، وملي انا صغيره مغرومه على الاخر بالكولتور جابونيز الكل، لي مانغا لي زانيم اللي تحبوا انتم الدنيا كل، حتى الماكله. باش نبارطاجي معاكم لا باسيون هذه نتاعي، وباش نحكي لكم في الفيديو هذه على 5 انيم يعجبوني على الاخر. اخترت وحدين معروفين. و بيتيت بريسيزيون، وان بيس ماهوش موجود في التوب 5 نتاعي، بليز ما تضربونيش بالحجر. وان فيت هالتوب 5 هذه قديشني وحلت باش نختار 5 بركه، ديجا غشيت في المرتبه الثانيه والمرتبه الاولى حطيت 2 انيم، دونك غيالمون هما 7، مي فوالا سي با غراف. وباش نحاول ما نسبويليكمش او ميم طون، ميم سي جون دوت انكم ما تفرجتوش فيهم لي زانيم خاطر معروفين على الاخر، مي فوالا اذا كان ما تفرجتوش فيهم ننصحكم تفرجوا فيهم. باش نبداو بخامس بوزيسيون اللي هو وان بانش مان. وان بانش مان يعجبني على الاخر اون بليس يضحكني مش نورمال. اون فيت فريمون حطيته في التوب 5 على الاوريجيناليتي نتاع الحكايه، و فيت تحسوا تفصيصه فريمون تفصيل. والفازه اللي عجبتني على الاخر ميم سي من الاول هكا ظهرت لي بيزار وكل، انه لو بيرسوناج هو سايتاما تحسو ديبيل مش نورمال، وكان ليكزاجيراسيون اللي عطاه له المانغاكا تحسو عطاه اون اكزاجيراسيون في الفورس وكل شيء، ماهيش عادي وتضحك كيلكو بار. وسورتو امان راسو، المشكله كي تشوف راسو تقول معناها الراجل هذا ما يعرفش يصور جمله. مي لي مونستر الاخرين والبيرسو الاخرين قدهم مش نورمال، طياره بيان في وكل، جوست لو هيرو مسكين راسو كي العظمه. رابع مانغا واللي انا نحسو ماهوش معروف برشا و ميم طون ما خذاش برشا حظ، نحس فريمون من لي مانغا اللي طياره على الاخر اللي هو كود جيس. كود جيس طياره على الاخر، الحكايه فريمون كابتيفون. كان بيس هكا يفكرني شويه في ديت نوت، و ميم طون لو بيرسوناج لو هيرو لو لوش عنده هكا اون بار دو ميستير تجي تجلبك على الحكايه على الاخر. ولا بيرسيبسيون والسوليوشن اللي لقاها كلها حسيلو فريمون سي دو بور جيني بالنسبه ليا فريمون. سي بيزار في المانغا هذا، و جو بو كومبروندر لي بوتيتر برشا عباد يشوفوا التريلر يتعداو طول على خاطر في دي روبو، دونك تحسوا على فولتر. ماعرفش كي تعرفوا ايفانجيليون، ان فيت كود جيس كي تشوفها كروبوات وكل ما يجلبكش المانغا. حطوا في مخاخكم انه الروبوات هذوما الكل ماهمش هما اللب نتاع الحكايه، سي جوست ان ديتاي فريمون فوتيل على الاخر في المانغا. فريمون ننصحكم انكم تفرجوا فيه خاطر طياره. ثالث مانغا اللي هو دراغون بول زيت، دراغون بول اللي تحبوا الدراغونيت الكل نتاع البول، يعجبني على الاخر. ان فيت كبرت معاه فريمون، نحسوا الاب الروحي نتاع لي مانغا. عمل فريمون ان اونيفير كامل على كاكاروت وعائلته وفيجيتا وبوما وكل، حسيلو فريمون لي بيرسوناج ils sont intéressants, le monde en lui-même c'est intéressant, l'évolution. En fait دراغون بول زيت اللي يعجبني فيها على الاخر انه ليفولوشن تاع كاكاروت نحسها انتريسونت على الاخر. صحيح يموت ويعاود يقوم، يموت ويعاود يقوم، مي فريمون فما هكا اون هيستوار، وكيلكو بار نحسو فريمون باساج اوبليغاتوار. ان اوتاكو كي سو ريسبكت لازم يتفرج على الاقل مره في حياته على دراغون بول زيت، على خاطر فريمون لي كومبا ساعه نحس لي كومبا بالرسمي طياره على الاخر. ديجا ما نعرفش كان لعبت الجو بودوكاي 3 يا حسر على البلاي 2، كنت نلعبها مغرومه بها على الاخر. حتى الجيم بلاي معناها طياره على الاخر. نعرف اللي هو مش اوجود تو الموند، مي بالرسمي انا نحسو الاب الروحي نتاع لي مانغا الكل. وسان سوربريز البيرسوناج بريفيري نتاعي هو فيجيتا. En deuxième position حطيت كيما قلت لكم غشيت، حطيت زوز. دونك الاولاني اللي هو فول ميتال الشيميست يعجبني على الاخر وانا صغيره. دونك مغرومه بالفيزيك على الاخر، مغرومه بالشيميه انا على الاخر، نحبهم لي دو ماتيير مش نورمال. اي دونك ان فيت نحس لو موند نتاع فول ميتال الشيميست كريديبل. علاش؟ ميم سي في دي بوفوار وكل، الشيمي elle n'existe pas, mais juste le fait اللي يعطيك دي بروف، يعطيك دي رياكسيون شيميك فريمون يصيروا وكل، نحسها
تزيد داك الكريديبيليتي هذيك. اي دوكو يعجبني على الاخر ما عنديش برشا عاودته حاسيلو ديما كل ما نقلق نعاودو فول ميتال الشيميست وما نقلقش منه جمله. و او ميم طون فريمون ولات لي اون فيلوزوفي دو في فول ميتال الشيميست على خاطر لي شونج ايكيفالون نحسو فريمون في الحياه اليوميه كل يوم، مي راه كل يوم، مي فريمون في الخدمه، في حياتي الشخصيه، في بارتو مي فريمون لي شونج ايكيفالون نحسو سي ان فوندامونتال نتاع الدنيا. وحبيت نقول لكم فازه اللي راهو لي 7 ديدلي سينز ظهروا اول مره في فول ميتال الشيميست على خاطر لي زومونكلوس هذوكم هما ils incarnent les 7 deadly sins دونك اللي تعرفوهم هذوكم la rage درا شنو bref. Donc c'est très intéressant Rawa. N'hésitez pas à me partager vos réactions, surtout partager les top 5 نتاعكم، ça m'intéresse خاطر باش نعرف شنو لي مونغا اللي يعجبوكم. زدنا في المرتبه الثانيه مع هانتر اكس هانتر من لي مونغا اللي يعجبوني على الاخر. علاش؟ على خاطر اول حاجه ما فيش اور سيري، كله ساندي في ساندي، لي بيرسوناج الكل تحبهم، اشرار ولا مش اشرار تحبهم، لا بريغاد نتاع لاغنيي نحبهم على الاخر وليميت نحسهم بداسه على الاخر. Les personnages ils sont bien faits وكلهم عندهم دي ديتاي، كلهم معناها دي بيرسوناج كومبلكس. تحسوا المانجاكا فريمون ابدع في هانتر اكس هانتر على خاطر لي بيرسوناج تعلق بيهم على الاخر من الكوتي البي ولا من الكوتي الخايب. وسان سوربريز مي دو بيرسوناج بريفيري هما هيسوكا و فيتان. بيزارمون لي بيرسوناج بسيكوبات شويه ديما يعجبوني دونك فوالا. بالنسبه للمرتبه الاولى sans hésitation ناروتو على خاطرني بديت نتفرج فيه en 2003. ناروتو برت معاه يعجبني على الاخر المانجاكا مي فريمون سي ان بيور جيني على خاطر لونيفير اللي خلقه ماهوش عادي، لونيفير اللي خلقه بلي نينجا بلي تكنيك النوسيون تاع الشاكرا ليفولوشن تاع البيرسوناج طياره سورتو لي اوبنينغ اون بارل ولا لي اوبنينغ نتاع ناروتو نحسهم ايبيك مش نورمال، اللحم كي قشر كي تبدا تسمعهم. ناروتو من لي مانجا ساعه اللي عاودتهم مينيموم في حياتي توا بور لو مومون، عاودتهم 20-25 مره. نقول لكم عاودتهم معناها من ناروتو نورمال حتى شي لي شيبودن وكملتهم فما فاسيلمون 25 مره. واشاك فوا نتفرج اشاك فوا نبكي معاه نفرح معاه جو مو موتيف معاه فريمون. الغني مع لي زاكسيون نحسو طياره على الاخر. لي ديسان فرانشمون ils sont bien faits même si عندها الحكايه برشا قديم معني كمان ناروتو مي نحسهم لي ديسان ils sont bien faits. فوالا دونك فريمون rien à dire. حد ما يجي يقول ناروتو خايبه ميم سي نعرف اللي هو ولا كليشيه على الاخر، اي واحد يقول نحب لي مونغا يقول ناروتو خاطر هو اكثر واحد معروف، مي ما تنجمش تقول ناروتو خايب على خاطر فريمون لي ديتاي نتاع لي بيرسوناج، الحكايات اللي ورا لي بيرسوناج هذا هي اللي تعجبني على الاخر، انك زيدا تولي تتعاطف مع الاشرار كيما اونتر غيمي. دونك باغ اكزومبل لاكاتسوكي من عرفش انا شفت اون ايتود انه ايتاشي لو بيرسوناج لو بلوز ايمي من ناروتو الكل. انا بازركم عرفتوا شكون مون بيرسوناج بريفيري بيسكو قلت لكم نحب ديما شكون بسيكوبات شويه ومهبول الكل. دونك يعجبني على الاخر اوروشيماو وزيتسو حتى حد ما يعجبو زيتسو كاين لينا ابارامون. دونك فوالا ديما يعجبني البيرسوناج اللي فيه هكا اون بار نتاع ميستير وكل حسيب. دونك ناروتو توب 1. وفي نفس المرتبه sans hésitation اتاك اون تايتن. بالنسبه لي لو مانجا افوار اذا كاينكم جدد وتحبوا تتفرجوا في ان مانجا ميم سي سي ان بو غور فيه شويه دم وفيه قصه نابليوس وكل مي سي تellement bien fait. لي زيماج لي ديسان ماهمش عاديين، العينين نتاع ايرين عندهم باش يخرجوا هكا كي يبكي الكل مش نورمال. بريف دونك ليستوار ان فيت علاش حطيته في التوب 1 على خاطر لوريجيناليتي نتاع ليستوار. ان فيت سكي مديرونج توا في لي مانجا سي كو تحس انه فما اون جينيراسيون تاع دي مانجا حضروا ان شومان ومن بعد لي مانجاكا الاخرين اللي يجيو الكل ينسجوا على المنوال هذاك. جونغ باغ اكزومبل تو حاسه انه بالرسمي باش تضربوني بالحجر. باغ اكزومبل بلاك كلوفر تفرجت فيه مي كيلكو باغ نحسها تتعاود الحكايه كيني ناروتو هكاك واحد مصدق شويه وواحد ان جيني بعد مصدق يولي قوي. بريف دونك في برشا دي مانجا تلقاوه الكونسيبت هذا. اللي عجبني في لاتاك دي تيتان انه فريمون جاب كونسيبت جديد، جمله لا دخل فيها ماجي، كسر كل القواعد نتاع لي مانجا. ليستوار ساعه ماهيش عاديه، ليستوار سي ان كول كيس، لي بيرسوناج ماهمش نورمال
وسورتو المانجاكا راهو ضارب في راسو مش نورمال. ان فيت لي سيزون الكل طياره. الوغ لا سيزون الاخرى ما نحكي لكمش طياره على الاخر لوبنينغ زاد مش نورمال. لوبنينغ ان فيت انا بيزارمون اللوبنينغ الاخراني ما عجبنيش من الاول، من بعد كي تفرجت في الحلقه الاولى والثانيه حسيته قداش خارج على السيزون الاخرى. لاتاك دي تيتان فريمون ان شي دوفر بالنسبه ليا. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، نتقابلوا في الفيديو الجاي. بالطبيعه اذا كان عجبتكم الفيديو اعملوا لي لايك واعملوا لي سبسكرايب، هكاك تزيدوا تشجعوني باش نعمل اكثر فيديوهات. واذا كان عندكم اي بروبوزيسيون تاع فيديو دون سو ستيل لا، باغ اكزومبل حتى على لي جو اون ليني، مثلا نجم نعمل لكم التوب 5 تاع لي جو اون ليني اللي يعجبوني، لي مانغا فيرسيون بابي اللي انا قاعده نقرا فيهم توا، لي شوجو اللي يعجبوني اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك je suis preneuse de vos idées. واذا كنتم ماكم تتابعوا فيها على الانستغرام وعلى الفيسبوك تنحطهم لكم لهنا، تابعوني هاني كل مره نحاول نبارطاج معاكم حاجات دو كوتيديان. وانا توا ما بقى لي كي نقول لكم تشاو.